المكان عندما تجتمع فيها التاريخ، النظافة، الحضارة، البيئة النظيفة الجميلة، أكيد أنه مميز. يجب أن يوضع في قائمة لائحة زيارتكم للأيام القادمة القليلة جدا. فهنا نرحب بكم من قرية ثيزوين التي تحصلت على مرتبة أولى في النظافة وفي الجمال. شرفت المنطقة وشرفت الأشخاص الذين شاركوا في تشييد هذا الشيء. السلام عليكم ورحمة الله. أمسيتكم مباركة. اليوم قمنا بزيارة هذه المنطقة، وأكيد أن الأشياء اللي شفناها مدرسة ذكرتنا بتعليمنا في الدراسة، ذكرتنا بأشياء كثيرة. فهنا من قرية ثيزوين لاحظت هذه الأشكال والتي شيدها فنانون رسامون. شيء جميل جدا، شخصيات بارزة، شخصيات معروفة مرموقة موجودة في تاريخنا، موجودة هنا بأسماء وببعض المعلومات على هؤلاء الشخصيات. أكيد أنك ستستفيد. ما هي الاستراحة؟ ما هو زيارة مكان إن لم تستفيد منه فلا داعي لكي تزور ذلك المكان. المكان هنا من قرية زوين، ستستفيد، ستتذكر بعض الشخصيات، قد تكون تعرفها، قد تكون لا تعرفها، ومعلومة جديدة ستدخل إلى رصيدك العلمي. من بين هؤلاء الشخصيات أذكر ماسينيسا ذي مازيغن، معروف أيضا. ستكتشف ولادته ووفاته وبعض التعابير التي ممكن مربوطة بهذه الشخصية. شخصية ثانية المغني الشهير معتوب الوناس، معروف أيضا غنى للجزائر، غنى للمرأة، غنى للبيئة، غنى للجمال، غنى لأشياء كثيرة للثورة. فستكتشف أيضا بعض المقولات حول تاريخه ووفاته. وهناك شخصية أخرى أيضا لفتت انتباهي، وهي شخصية الشيخ محمد الحسين. هناك مقولة تقول دائما في كتب الشعر: الشيخ محمد الحسين سنسدك السين. فهنا إذا اليوم جيت نشوف هذا الشيء وقريت من عن تاريخ وفاته، تاريخ ولادته، وهذا عجبني بزاف هنا مباشرة من قرية ثيزوين. هناك أيضا شخصية أيضا معروفة سواء في الدراسة قرينا عليها، في كاتب مشهور وموجود في كتبنا قرينا عليه. فهذا هو مولود معمري، وهو كاتب وروائي، كاتب الروايات، كاتب الكتب عن لسانيات اللغة الأمازيغية. معروف بمقولته المشهورة اللي تقول: هنا ليون يلا نتسا ولا شيث، يلا وايض ولا شيث انت يلا. هذا يظهر في هذا المكان عموما. فعموما هذا الكاتب أيضا ترك مقولة مشهورة معروفة تقول: نحب الحياة مثل أي إنسان يحب الحياة، لكن ليس أي حياة نظيفة، حياة جميلة. أفريد تلويث، تركنا مكان أي طريق السلامة، وجدنا المكان نظيف تركناه نظيف. أفريد تلويث أي طريق السلامة. إلى اللقاء في زيارة أماكن أخرى، لم لا. أشكركم على متابعة الفيديو.